خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشركم مبروكه ان شاء الله بالصحة والسلامة والعافية لكم ولوليداتكم وعائلتكم. اليوم ان شاء الله نقدم معكم الطريقة ديالي في الحلوى. كما كتعرفوا الحلوى الشبكيه ضروري عندنا في سيدنا رمضان. صراحة اللي كنديروها بيدينا ماشي هي اللي كنشريوها. هذا الزهر عندي، هذا كاس كبير ماشي د العلبة، هز كاس ونص ديال الزهر والقرفه. وعندي كما كتشوفوا هنا جوج كيسان ديال الجنجلان مطحونين مزيان تطلقوا اليدام ديالهم. كما كتعرفوا الحلوى الشباكيه كتبغي الجنجلان. وعندي النافع، معلقه كبيرة د النافع. وعندي كما كتشوفوا هنايا المسكه الحرة وخماره ديال الحلوى وواحد طريقه د الملح، ضروري الملح ما تنساوهاش. هنا عندي واحد نص كاس ديال الخل، داك الكيسان الصغر. وهذاك عندي كاس لارب ديال الزبدة مذوبه، الزبدة الزوينة الحيوانية اللي ممتازة. وعندي كاس، وهنا عندي النافع، معلقه كبيرة د النافع. وعندي واحد الكاس ديال الزيت اللي مخلط بالبلديه والروميه. هنا غادي ندير انا معلقه صغيرة ديال القرفه. القرفه ما كنبغيش ندير منها بزاف، معلقه كافيه. عندي كما قلت لكم هنايا غنحط الجنجلان. وعندي كاس ديال الزيت مخلط بالزيت البلدية، يعني نص رومية ونص بلديه. بغيتو ديروا غير رومية ديروها ماشي مشكل. هنا غادي ندخل انا هاد نسجم الخليط مع بعضياته مزيان مع الدقيق. ويمكن لكم ديروا الحلوى من غير الدقيق، يعني بالدقيق الكامل. انا كنبغيها تجيني هكا بالدقيق هذا، كتجي زوينة وما يعني بخير، ما كتجيش خايبة ولا. نتوما راكم عارفين الطحين دابا الدقيق هذا دائما كنستعملوه في الخبز في كل شيء، الدقيق الممتاز. دابا هنا كما كتشوفوا غادي نخلط ونرجع معكم. هنا من بعد ما درت الخليط باش ما يجينيش الفيديو طويل هكا، سمحوا لي ما ذكرتش معكم الملون. يمكن لكم ديروا زعفران الشعرة، ويمكن لكم ديروا الضمان ديال المناد ملون، ويمكن لكم ديروا حتى الملون العادي ولا الخرقوم. اي حاجة حبيتوا ديروها ديروها. الخرقوم صحي عود، والملون كذلك حتى هو دائما كنا كنديروه شحال هادي، عاد دابا ما بقيناش كنستعملوه بزاف، يعني راه هو كيصلح ملون كيجي عاطي لوين زوين. وزعفران الشعرة يمكن لكم تاخذوا ديك الخنيشات الصغيورين اللي كما كيتباعوا في خنيشات هكا صغيورين ب5 دراهم. بغيتو تاخذوا زعفران الشعرة محلول خذوه، نتوما وحرين في الاختيار ديالكم. المهم حنا كنقدموا معكم الطريقة ديالنا البسيطة السهلة اللي اي واحد يمكن له يديرها في الدار ديالو. صراحة كتجي زوينة الحلوة الدار وكدوز. انا صراحة هاد القوام اللي كندير انا درت دابا بزايد باش ندوق حماتي ان شاء الله منها. درت بزايد، وما انا راه ما عنديش الاشخاص بزاف، كنصايب غير شوية. انا راه هنا درت كاس، هنايا درت عفوا كيلو ونص ديال الطحين تقريبا، كيلو ونص ديال الطحين، يعني ما كاملش نص، ولكن المهم قريب. كما كتشوفوا غنطلقها هنايا وغادي نحطها في البلاستيكه ترخي راسها شي شوية، ومن بعد عاد نطلقوها ونخدموها. كما كتعرفوا الحلوى الشباكيه ضروري كتطلق الطلقة الاولى وتندار في البلاستيكه باش كترخي راسها وكتساعدك في بحيث ديك الدقيق اللي كيكون في الحلوى كل ما كترخي راسها وكتطلق كتعطي الطوع، وكتعطي فاش كتجي تطلقها كتعطيك دغيا الطوع، دغيا كتطلق. المهم انا كما كتعرفوا راني كنقدم لكم حاجة بلديه مغربية، حيت انا تربيت على المغربي بزاف، ما تربيتش على زعما هكا طلقتها. سمحوا لي اختصرت حيت الفيديو كيجيني طويل، انا ما بغيتوش يجيني طويل. هانتوما هاد المرشم خديتو صراحة ساهل وبسيط، وبغيتو ديروا بالناعوره ديروا ولا الجرار، كما كل واحد شنو تيقول له، شي تيقول له الناعوره، شي كيقول له الجرار. عندي وما بغيتش نستعملو، انا بغيت هذا كيجيب قياس واحد وكيساعد دغيا اللي يبغي اللي يدو بوحديتها. بحال دابا انا يدي بوحديتي ما عندي لا عوين لا والو، هي راه كتحتاج العوين. انا غادي نصوبها هكا بهاد، ها هو عندي الجرار وما بغيتش هذا. ودائما الا شفنا شي بليصه غليظة نزيدو نضربوها بالدلاك باش تجينا رقيقه وباش تشرب لنا العسل وتجينا زوينة وتجي مقرمشه. كما كتشوفوا، سمحوا لي، هنايا الياس رقص ليا التليفون بغى يطيح. انا كنباركم، عارفين الياس كنخدم معاه بواحد المشقه. انا غير عندي هاد الهواية ديال الطبخ، عندي هاد الهواية ديال هذا، مع كنقنط هذا كنبغي نشارك معكم. درت هاد القناة على قبل الياس وكنبغي نشارك معكم هادشي اللي كندير كما كتعرفوا. اما القناة راها صعيبة الصراحة باش تمونطي وباش تخدم هكا وباش تصور فيديوهات وعندك الوليد مريض، صراحة راها صعيبة بزاف. هانتوما شتي هذا المرشم كنمشي معاه كنبرك عليه كيعطيني قياس واحد، يعني على 5، يعني 5 الاشرطة كيعطي. انا غندير معكم حلوة بلديه اللي قديمة اللي كانوا كيديرونا والدينا. دابا تبارك الله الرشمات كثروا والمون والتنواع وداكشي كثر، وكاين السهل وكاين البسيط. وانا كنصح اللي عنده الدراري ولا اللي عنده الاطفال يدير تلويه عادية، يدير غير ديك شريط على شريط ويقطع هكا على 5 ويخدم، يعني ماشي ضروري يعذب راسو ولا هذا. وتا هذيك كتعطيك هاد هانتي شحال دغيا غير بركت بيديا دغيا دزت، يعني تقريبا بحال اشرطه. هاد الرشام هذا كنديروا الاولى على الثالثة وكنرخيو الثانية، وهنا عاوتاني كنهزو التالية وكنرخيو الثالثة، يعني كنرخيو جوج وكنهزو ثلاثة وكنقبطو ديك الودينات وكنقلبو. يعني هاد الرشمه القديمة يعني بلديه، انا درت معكم دابا الحلوة بلديه، تلويه بلديه يعني، وتا القوام ديالها بلدي. سمحوا لي وقيله هنا نتمنى الكاميرا باينة لكم. كتجي وريده وكتجي صغيرة، ما كتجيش ديك القياس كبير، يعني ما كبير ما صغيور. انا ما كتعجبنيش حلوة صغيرة وما كتعجبنيش كبيرة، كنديرها متوسطه. هانتوما كنهز الاولى على الثالثة وكنهز عاوتاني اللي في الطرف وكنقبض ديك الودينات، ساهله. هانتوما كتقلبوها بيديكم ويمكن لكم تعوطوها بيديكم هانتوما، يعني بحال كديروها غير اشرطه على اشرطه، يعني ساهله. هانتوما اي خاصها التركيز، يعني اللي عنده الدراري كيبرزطوه راه يقدر يتفافى عليها. انا بالنسبة ليا راه الياس مبرزطني بصراحة، دعيو معايا الله يسهل عليكم الله يجازيكم بخير. ها هو كيهز ليا شتي، ها هو راه هز الناعوره نهزها، داك الجرار ديال الحلوة ها هو كيقيس ليا في الحلوة، وانا دابا يدي عامرة ما نقدش نهضر معاه ولا نحيدها له. نتوما عارفين هو مريض عندي، ونتمنى يا ربي تدعيو لي معاه، دعوات الغائب مستجابة، دعيو لي معاه الله يجازيكم بخير، الله يرحم الوالدين. اللي كتفرج في هذا الفيديو كلها تحط لي دعيوه الالياس الشافي هو الله، راني ما خليت ما درت له، ما خليت ما درت، مشيت للطبيب درت له الشبكات السكانيرات ليريمات، ما عنده حتى شي حاجة في الجسم ديالو ولا في راسو ولا، ولكن الحمد لله ربي كيبتلي بنادم المؤمن. الله يعطينا الصبر ويعطينا القوة ويعطينا باش نكونوا معاهم، ودعيو معايا الله يجازيكم بخير. هانتوما ساهله بزاف، كتقبطوا هذوك وكتقلبوا بيديكم، يعني ما فيهاش شي صعوبة. كاين اللي كتجي صعيبة هاد التلويه ما كتحفظش دغيا، ولكن من بعد ما كتحفظها كتجيك ساهله. هانتوما كتجي وريده في القلب ديالها، والرويصات ما نحيد ما نقص لا رويصات لا حتى شي حاجة، كيجيب ديك الرويصات قد. ها هي هذه هي الحلوة ديالي اللي شبكت معكم، ها هما جاية وريده كما كتشوفوا. دابا غندوزو ان شاء الله نقليوها من بعد ما نشفت لنا شي شوية، خليتها حتى نشفت، ما غادي نشفت لي شي شوية. نتوما كتشوفوا اللون ديالها تبدل، هذه مازال شي شوية. ان شاء الله غادي نبداو دابا في التحضير ديال الطياب. هانتوما هنا هذا هو اللون اللي كنبغيو في الحلوة ديالنا، والزيت يكون سخون شوية عاد حطوا الحلوة هكا، كنخليوها ذهبية. من بعد ما كنديروها في العسل كتاخذ لنا اللون اللي كتشوفوه هكا، طايبه مزيان، ويكون العسل ويكون الزيت بزايد. شي الا بغيتي الحلوة تطلع لك طايبه من الجناب وطايبه كلها وتجيك مقرمشه وتجيك شاربه العسل، هي الزيت يكون بزايد، ما تشطروش معاها في العسل، عفوا في الزيت. وهذه هي الحلوة ديالي، هذه هي الحلوة ديالي كما كتشوفوا انا دايرها طافيها في العسل اللي وجدت معكم، راه عندي في القناة، مرحبا بكم اللي بغات تشوف الطريقة ديال العسل. وهذه هي الحلوة ديالي من بعد ما وجدتها، تبارك الله غطار كبير، وعندي غطير واحد اخر صغير كمذهبه، وراها عندي التليفون الكاميرا ديالو ما زويناش، ما كيبينليش كل حاجة على حقيقتها، يعني ما كيبينليش داكشي مزيان. عندي الظلام شي شوية وصغيره الكوزينة، وعندي الكاميرا ما زويناش. نتمنى تقبلوا عليا. هذه هي الحلوة ديالي، جات هشيشه وغزاله وما تشبعوش منها لا في المذاق ولا في كلش. شكرا لكم، اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس، وعواشركم مبروكه.